انا السواق بتاع مسك بتاعها من اول السنه، صح كده؟ صح. السنه اللي فاتت وانا معاه سنتين. ايوه ايوه وانا اخوها. هي واختها. انا ابوها. بس يا عم ابويا مات. انا اخوها. بس يا عم انا عمها، معرفش. انا السواق بتاعها. هي واختها شاهينه. تمام. بقى سنتين معايا. ايوه. اوه حصل. الراجل ده كلامه كله صح. ايوه الراجل ده بيقول كلام زي الفل. ايوه تمام. صح كده؟ شهير الشقه سبعه. عملت عبد الناصر. انا من مطروح مش من هنا، مش من اسكندريه اصلا. من مطروح. انا من مطروح. تمام. جاي مخصوص علشان اسوق بمسك وشهيره. زي الفل. تمام. وانا كده السواق بتاعها من خصوصي. تمام. حلو كده؟